الله لا يحرمنا منك، الله لا يحرمني منكم ومن محبتكم ومن متابعتكم. شكلك اصغر من عمرك. طبعا انتو على ال social media كل post تزيدوني سنتين 4، اخر شي وصلت لل52، 50، وصلت لل52. يعني ادري شنو فيلم هذا بنجامين مال براد بيت، بنجامين كان اسمه، لما ينولد على شكل شايب وكل ما يكبر بالعمر هو شكله يصير اصغر لحد ما يرجع طفل صغير. فشنو يعني سويتوني نفس قصة هذا الفيلم؟ اكيد لا. يعني مش قد ما الانسان يبين عليه صغير، بس مو مال اكون بالاربعينات لو بالخمسينات وهيجي شكلي، يعني مستحيل. ماكو يعني الانسان يبين اصغر من عمره 5 سنين اكثر شي معقول.